خير الماتشات ما قل ودل، والدنيا حر ورطوبه وعيد ومحدش فاضي، فالزمالك تيسيرا على جمهوره قرر يلعب مباراه بتروجيت من شوط واحد ملوش تاني. الصراحه اللعيبه معذوره، دوريات العالم كلها خلصت وقربت تبدا تاني، وكاس العالم للقارات بدات وبتخلص، ولاعيبه الكوكب كلهم بيصيفوا، واحنا لسه بنلعب في الدوري ابو من غير جمهور، وهنستمر في اللعب ويا عالم لامتى. فعادي ان لعيبه الفرقتين جايين يقضوها. إناسيو بيبدأ 4-3-2-1 وعينه على دوري أبطال أفريقيا. الشناوي، مجدي، الونش، على يمينهم شوقي السعيد وشمالهم أحمد فتوح. 3 ديفندرات دونجا قصاده توفيق ومعروف. ثلاثي هجومي شيكابالا يمين، ستانلي شمال تحت حسام باولو. شوط أول بعنوان إناسيو قال حاجة وبتتنفذ. مبدئيا التشكيل وطريقة اللعب إناسيو عاوز يوصل لنا معلومتين هو مقتنع بيهم وبيشتغل على أساسهم. الراجل بيقول لنا أنا ما عنديش صانع ألعاب ومش هعتمد على راس حربة لأن كلهم بعافية. طول الفترة الأخيرة الزمالك بيسجل من لعبة فردية، لو حصلت مرة ما بتتكررش. لما يجي النهارده ولعبة واحدة تتكرر 4 مرات في شوط واحد ويجي منها جونين، يبقى ده كلام مدرب ولاعيبة قررت تنفذ الكلام ده. طول الشوط الأول باولو مش واخد واجبات يروح على الجون، لا، واخد واجبات إنه ينزل لتحت يستلم من غير فاولات ويفضي مساحة في القلب بيكمل فيها واحد من معروف يوسف أو أحمد توفيق وأحيانا يستني. وفعلا اللعبة دي نتج عنها جونين وفرصتين، ودي نسبة نجاح عالية. المهم النجاح ده يستمر في المباريات المهمة تحت ضغوط. الشوط ده كمان اثبت انه لا غنى عن دونجا في وسط الملعب كديفندر وبصير 2 في 1، ومفيش مانع يلعب تالت مع طارق ومعروف في ظل الغياب الغامض الدائم لايمن حفني. شوقي السعيد رغم تهوره في احيان كتيره الا انه اثبت نفسه كباك رايت في المباريات اللي بنحتاج نامن فيها دفاعيا بزياده، خصوصا المباريات اللي خارج الارض. واخد لي بالك؟ ناس كتير ما اخدتش بالها ان بخلاف اسيست شيكابالا في الجون الاول لمعروف، الجون الثاني بدا بقطع شيكابالا للكره في الثلث الدفاعي بباص لتوفيق اللي عمل السرول ستانلي. شيكابالا بينزل تحت وبيقطع، دي جديده نوفي والله على شيكابالا. بس برضه شيكابالا لو في مستوى زمان لا كان هينزل ولا هنشوفه تحت الدايره من الاساس. الراجل بيحارب عشان يفضل موجود ودي حاجه تتحسب له. من ظواهر المباراه دي ان الزمالك كسب وجونين من انفرادين بجمله مكرره واتحسب عليه ضربه جزاء وضاعت. كل ده في العيد، اللهم اجعله خير. الشوط الثاني بعنوان شوط كان بين فرقتين عايزين يروحوا، فرقه كسبانه ومكسله تزود المكسب وفرقه خسرانه ومكسله تحاول تتعادل، فخرج شوط كانه ما حصلش. وحرام تضيعوا وقتكم في الفرجه عليه وترجعوا تضيعوا وقت تاني تسمعوا تحليله. مباراه مقبوله في اطار ان الراجل دماغه هناك يوم الاحد في مباراه رضيته او ما رضيتوش هتحدد مستقبله مع الفريق، لان اي نتيجه غير المكسب مع فوز اهلي طرابلس على اتحاد العاصمه يعني الزمالك بره البطوله، ومش هيكون فيه غير عنوان واحد للنتيجه دي.